قاسم، شنو افضل طريقه واحد يتعلم انجليزي واكثرها نفعا؟ يسمع اغاني مثلا او يباع افلام ومسلسلات، لانه واحد كل ما يتلقى انجليزي ويسمع انجليزي راح يقدر يحكي اكثر، ففول الطريقة. شلون واحد ممكن يتعلم انجليزي؟ احدى طرق تعلم اللغة الانجليزية هي ممارسة اللغة الانجليزية. شلون تمارس اللغة الانجليزية؟ ادخل لك ب community او مجتمع بناس تحكي انجليزي، مثلا وين؟ نادي Englishers. شنو ممكن يساعدك بتعلم اللغة الانجليزية؟ طبعا عندنا من اكو بعض الطرق المساعدة اللي هي تطبيقات. شنو هالتطبيقات هاي؟ اول تطبيق عندنا Duolingo، هذا بيه تطبيق يعني فعاليات يوميه، باختبارات، ب daily activities، يعني يسوي لك شنو؟ يسوي لك فد فعالية بالتطبيق. هذا شنو؟ تقدر من خلاله تتابع تقدمك بالمستوى بشكل يومي، وتقدر بشكل اسبوعي وبشكل شهري. تمام؟ شنو احسن طريقه تتعلم بيها انجليزي؟ تجي النادي Englishers. عافية. شنو اهم شيء تتعلم اللغة الانجليزية؟ انك تخطأ هواي، بس الفكرة انك تتعلم من خطأك. كلنا هيك نبلش، عندنا اغلاط، عندنا اغلاط نسوي، بس نتعلم من عندهن، فالخطأ هو جزء من ال process. واهلين وسهلين بالشباب.